عارف يعني ايه جسمك بيقولك حاجة وانت مش عارف تسمعه؟ الامساك هو احد الطرق دي. ناس كتير فاكرة ان هو مجرد تأخير في الحمام، بس الحقيقة ان جهازك الهضمي بيستغيث ان ما كانش جسمك كله بيستغيث. في الطبيعي ان احنا بندخل الحمام 3 مرات في الاسبوع او يمكن اكتر، ولكن مش اقل من كده، لان لو قلت عن كده بنبدأ نقول ان في مشكلة الامساك. وده اسبابه تبدأ من مجرد اكل قليل في الالياف، او عدم حركة، او عدم شرب مياه كفاية، او يمكن ماشي على ادوية زي المسكنات او مكملات الحديد او مضادات الاكتئاب او قولون عصبي، لحد مشاكل الهرمونات زي كسل الغدة الدرقية ومرض السكر، او المشاكل العصبية زي التصلب المتعدد او اصابات الظهر او الحبل الشوكي. تعال معايا هقولك هنحل مشكلة الامساك دي ازاي بابسط الطرق. اول حاجة هتزود الالياف في اكلك، البرقوق، القراصية، البابايا، الكيوي، الموز، ويا سلام لو عملتهم في عصاير. تاني حاجة المية او الشوربة زود منهم على قد ما تقدر. ثالث حاجة هنعمل مساج للبطن في اتجاه عقارب الساعة علشان نفك شوية عضلات البطن المتيبسة دي. لو مفيش اي حاجة من الحاجات دي جابت معاك نتيجة، يبقى كده جسمك بيقولك ان انت محتاج تشوف الدكتور. دمتم دايما في افضل صحة وحال.